كم اليوم غادي نشوفوا ان اكزرسيس في لا رياكتيفيتي شيميك. غادي نشوفوا لينونسي ديال ليكزرسيس غتلقاوه في لا ديسكريبسيون. الوغ قال لك بغينا نبريباريو 1 لتر دون سوليسيون اكوز دامونياك دو كونسونطراسيون تيغال 0,1، يعني سوليسيون فينال 0,1 في لا كونسونطراسيون et le volume final est égal à 1 litre. قال لك d'une solution concentrée de cette base. Donc la beauté indique les informations suivantes. عندنا 20% de pureté اللي ها هي 20% de pureté. وقال لك عندنا في لا دونسيتي تيغال 0,92. دونك حنا غادي نحاولوا على حساب لا كيسيون ادابتيو هاد لي دوني. دونك قال لك indiquer le volume qu'il faut prendre de la solution concentrée pour préparer la solution du lieu demandé. alors باش نبروسيديو بعدا كنبداو بلا غولاسيون جينيرال ديال CF تيغال ام sur le masse molaire ou poids moléculaire. فيما يكونوا عطينا لا بيورتي تنجيبوها باش نضربوها هنا. هادي لا بيورتي ديما لا بيورتي كتكون كوريلي افيك لا ماس. دونك اون فوا حنا علاش تنقلبوا هنا عندنا دو زانكوني، عندنا لو فوليوم وعندنا لا كونسونطراسيون، مي عندنا واحد لا دوني هي لا دونسيتي. كنعرفوا بلي لا دونسيتي تيغال ا لا ماس sur le volume. alors غنحاولوا نهودوا هاد لو فوليوم نهودوه لتحت. دونك غتولي لا غولاسيون بحال هكذا، تولي سي تيغالا ام بيورتي على بو موليكولير في. هاد لو تيرم تيغال لا دونسيتي. دونك سي تيغال لا دونسيتي في البيورتي sur le poids moléculaire. alors la densité 0,92. alors خصنا نضربو في واحد حتى لا دونسيتي بالغرام بار مليلتر، خصنا نحولوها لغرام بار لتر. دونك غادي نضربو في واحد 10 على بويسونس 3، غتكون هي 10 على بويسونس موان 3 لتحت، مي فاش غادي تطلع تولي فوا 10 على بويسونس 3 فوا 0,2 sur le poids moléculaire اللي هو 17 est égal à 10. هذه c'est la concentration finale est égal à 10,82 mol par litre. هذه concentration initiale, pardon. alors احنا لقينا la concentration initiale CI est égal à 10,82 مول بار لتر هي هذه. دونك دابا غادي نتبعوا لا كيسيون اللي قالك انديكي لو فوليوم. لو فوليوم غادي نخدموا ب لا غولاسيون ديال ليكيفالونس ديال سي اي فوا في اي تيغال سي اف فوا في اف. دونك في اف في لينونسي قالك اون فو بريباري 1 لتر ديال سوليسيون تيغال 1 لتر. سي اف كاينه في لينونسي حتى هي دو كونسونطراسيون تيغالا 0,1 هي 0,1. و سي اي لقيناها اللي تيغالا 10,82. دونك دابا ولات سامبل. دونك غادي نقلبوا على في اي تيغالا سي اف اللي هي 0,1 في اف اللي تيغالا 1 لتر على 10 على بويسونس 82. غادي نلقاو في اي اللي هي تيغال à 9,4 millilitres. هذه غادي نضربوها هذه بالليتر، غادي نحولوها 10 على بويسونس 3 باش تولي بالمليلتر. دونك هنا فاش غادي نلقاو غادي كيفاش هادي سي لو فوليوم انيسيال ديال لامونياك ديال لا باز. دونك pour procéder alors on va prélever غنبريلفيو 9,24 millilitres de la base de l'ammoniac. وخاصنا نكومبليتيو et on complète avec l'eau jusqu'au trait de jauge. يعني كناخذوا هذاك لو فوليوم اللي خرج لينا وتنكملوا
لو تري دو جوز ديال هذيك لافيول على حساب واش خدامين في 1 لتر ولا على حساب هذاك لو فوليوم هذيك لافيول اللي خدامين فيها جوسكو تري دو جوج. تري دو جوج هي واحد لا لين صفراء تتكون في لافيول. الوغ ندوزو لا دوزيام كيسيون. قال لك si on mélange 1 ml de cette solution concentrée avec 50 ml d'eau, quelle sera la concentration de l'ammoniac? Alors, on قال لك si on mélange 1 ml, alors le volume initial est égal à 1 ml. La concentration initiale, on قال لك si on mélange 1 ml de cette solution, يعني السوليسيون اللي لقينا la concentration ديالها اللي هي égale à 10 à la puissance 10,82. قال لك avec si on mélange concentré avec 50 ml يعني volume final غادي يكون كيساوي 50 بلس 1 يعني 51 مليلتر، حيت هذيك 50 وهذا هاد 1 ديال هي 51. دونك حنا غادي نقلبوا على السي اف. دونك سي اف تو سامبلومون غادي تكون عاوتاني علاقه التكافؤ لا ريلاسيون ديال ليكيفالونس. دونك غتكون تيغال سي اف في اي على في اف يعني تيغال 1 fois 10 à la puissance 10,82 sur pardon تجي لي هاد لا puissance معرفتش من جات. Là le volume final est égal à 51. Donc غادي نلقاو la concentration finale est égale la concentration finale est égale à 0,21 mol par litre. يعني هذه هي la concentration finale. Alors merci pour votre attention et à une autre vidéo Inch'Allah.